أنا متعب، قطعت سفرا طويلا. أنا متعب، قطعت سفرا طويلا. أنا متعب، قطعت سفرا طويلا. قطعت سفرا طويلا. فهل أستطيع الذهاب إلى الغرفة؟ فهل أستطيع الذهاب إلى الغرفة؟ فهل أستطيع الذهاب إلى الغرفة؟ أريد بعض الراحة. أريد بعض الراحة. أريد بعض الراحة. أريد بعض الراحة. عندك نزيل اسمه كمال مصطفى بهادر؟ عندك نزيل اسمه كمال مصطفى بهادر؟ عندك نزيل اسمه كمال؟ نعم يا سيدي الضابط. نعم يا سيدي الضابط. نعم يا سيدي الضابط. في الطابق العلوي، في الغرفة الثانية إلى اليمين. في الطابق العلوي. في الطابق العلوي. في غرفة الثانية إلى اليمين. في غرفة الثانية إلى اليمين. في غرفة الثانية إلى اليمين. ما هذا الذي تفعلونه أيها الضابط؟ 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 سيدي واضح أنك من رجال الدين. سيدي واضح أنك من رجال الدين. سيدي واضح أنك من رجال الدين. فأرجو ألا تتدخل فيما لا يعنيك. فأرجو أن لا تتدخل فيما لا يعنيك. فأرجو أن لا تتدخل فيما لا يعنيك. فأرجو أن لا تتدخل فيما لا يعنيك. ما تفعلونه يعنيني تماما أيها الضابط. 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 هذه وجهة نظر على أي حال. هذه وجهة نظرك على أي حال. هذه وجهة نظرك على أي حال. ماذا فعل هذا الرجل الذي تمسكون به؟ ما فعل هذا الرجل الذي تمسكون به؟ ما فعل هذا الرجل؟ ما فعل هذا الرجل الذي تمسكون به؟ تمسكون به. اسأل الأمير دوست محمد خان. اسأل الأمير دوست محمد خان. اسأل الأمير دوست محمد خان. فهو أمير البلاد. فهو أمير البلاد. فهو أمير البلاد. فهو أمير البلاد. تجد عنده الإجابة التي تطلبها. تجد عنده الإجابة التي تطلبها. تجد عنده الإجابة التي تطلبها. سوف أرتب لك الغرفة على الفور. سوف أرتب لك الغرفة على الفور. سوف أرتب لك الغرفة على الفور. على الفور. أنا متعب، قطعت سفرا طويلا. فهل أستطيع الذهاب إلى الغرفة؟ أريد بعض الراحة.
عندك نزيل اسمه كمال مصطفى بهادر؟ نعم يا سيدي الضابط، في الطابق العلوي، في الغرفة الثانية إلى اليمين. ما هذا الذي تفعلونه أيها الضابط؟ سيدي، واضح أنك من رجال الدين، فأرجو ألا تتدخل فيما لا يعنيك. ما تفعلونه يعنيني تماما أيها الضابط. هذه وجهة نظر على أي حال. ماذا فعل هذا الرجل الذي تمسكون به؟ اسأل الأمير دوست محمد خان، فهو أمير البلاد، تجد عنده الإجابة التي تطلبها. سوف أرتب لك الغرفة على الفور.